صباح الخير. صباح النور. صباح النور. يعني من قد ما فرحانة بيكم اني بس حزنانه لان راح افارقكم. اي والله احنا يابا ما راح اموت ابو جمعه، ابو سامي ما راح اموت. ايش هو الوداع؟ بس موت، مرات وفاه. زين، اريدكم تقولوا لي شنو احلى لحظات عشتوها هنا بالمدرسة؟ كل اللحظات حلوة ويا ست حنان، كل اللحظات حلوة، بس احلى لحظتين ايه؟ من يدق الجرس ونطلع فرصة، ومن يدق الجرس ونطلع حله للبيوت. بعد اكو لحظتين حلوات. إيه شنو؟ من تخلينا ناكل بالدرس، ومن يعطونا عطله. أنا كلش سعيدة بيكم لأنه تعلمتوا تقرون وتكتبون، وراح تطلعون برا وتعيشون حياتكم بها ثقافة وبها وعي، وإن شاء الله تعيشوها بكل سعادة وسرور. خلونا هسه ناخذ صورة جماعية سيلفي. أقول ست حنان بعد عمك يصير أنا استلم أول واحد، أريد آخذ غسالة. شنو هذا؟ السلفة، مو قلت سلفة راح نسوي؟ لا عيوني، سيلفي سيلفي. سيلفي شنو؟ سيلفي يمكن زلفي بس بالإنجليزي. إيه. صورة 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 صورة، يلا يلا خلينا ناخذ صورة. صورة جماعية. يلا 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 كلنا صورة جماعية. وضحكوا. كلكم مبينين؟